السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. وصفتنا النهاردة هنعمل الفراخ بالزبدة والخضار. عايزة اقول لكم ان الفراخ دي من طعمها وجمالها هتعملوها كل يوم، وكل اللي هيدوق الفراخ هيقول لكم عملتوها ازاي. هنعملها بطريقة بسيطة وسهلة جدا، وكله في صينية واحدة، يعني مش هنستخدم مواعين كتير. بس قبل ما نبدأ الفيديو بفكركم ما تنسوش تشتركوا في القناة وتعملوا لايك للفيديو. الأول هنسمي الله وهبدأ أعمل المحلول اللي هنقع فيه الفرخة. جبت طبق وحطيت فيه 2 لتر مية، وهضيف عليهم معلقة كبيرة سكر، معلقتين كبار ملح، وهعصر عليهم كمان ليمونتين حجمهم متوسط أو ليمونة كبيرة، وكمان هناخد معانا قشر الليمون في المية. وهقلب ده كله مع بعض كويس جدا، وبكده يكون المحلول جاهز معانا اللي هيخلصنا من أي ريحة زفارة للفراخ. وهنا الفرخة غسلتها كويس جدا وشلت أي زوايد موجودة فيها، وهبدأ أقطع الجزء الناشف اللي في الجناح اللي هو بيسموه الضفر. ده الجزء ده ناشف مفيهوش أي لحمة خالص، بس هو بيعمل ريحة زفارة للفراخ، فنحاول نتخلص منه تماما. وبالمقص بقى هبدأ أفتح الفرخة على شكل فراشة، وهشيل الجزء ده خالص واتخلص منه تماما، علشان الجزء ده بيكون حامل للزفارة. ده الجزء ده اللي هو بيسموه العمود الفقري، تمام، لازم نتخلص منه علشان بيعمل ريحة زفارة للفرخة. بالسكينة كده وهفتح الفرخة كده على شكل فراشة، تمام. هنا بقى هحط الفرخة في محلول النقع وهسيبها لمدة ساعتين، وبعد كده هشطفها كويس جدا تحت الحنفية وهحطها في مصفى وهسيبها لحد ما تصفي ميتها تماما. هبدأ أحضر التتبيلة. معايا طماطميتين وبصليتين حجمهم متوسط، غسلتهم كويس جدا وهبدأ أقطعهم ناعم. في الوقت ده بعد ما تقطعوهم ناعم ممكن تفرموهم في الكبة أو في الخلاط، لكن أنا هفرمهم في الهاند بلندر، فبحاول أقطعهم ناعم علشان يكون سهل كده على الهاند بلندر. لو انتوا هتفرموه في الخلاط في الوقت ده هتضيفوا ربع كوباية مية علشان ما يبقاش تقيل على الخلاط. بعد ما قطعت الخضار ناعم هحطه في بولة، وبالهاند بلندر هبدأ أفرم الخضار ناعم، ولازم أفرمه ناعم جدا علشان الخضار ينزل كل العصارة اللي فيه. بالظبط كده زي ما انتوا شايفين الخضار اتفرم ناعم جدا، ما بقاش فيه حاجة خشنة خالص، وهو ده المطلوب. هنبدأ نضيف البهارات. أول حاجة هضيف نص معلقة صغيرة فلفل أسود، وهضيف كمان نص معلقة صغيرة كمون، وهنعصر ليمونة حجمها متوسط. في بذرتين وقعوا هنشيلهم طبعا. وبعد كده هضيف معلقة صغيرة ملح ومعلقة كبيرة خل، وهقلب ده كله مع بعضه كويس جدا. وفي الوقت ده ممكن أدوق الملح، لو محتاج ملح هضيف له. أنا ضفت له معلقة صغيرة ملح كمان. وبعد كده هضيف معلقة صغيرة توم مفروم، وهقلب ده كله مع بعضه كويس جدا وهسيبه على جنب، تمام. وهبدأ بقى أحضر الخضار. معايا جزر وكوسة وبصل قشرتهم وغسلتهم كويس جدا، ومعايا كمان بطاطس قشرتها وغسلتها وحطيتها في مية علشان ما تسودش. هبدأ أقطع الخضار. أول حاجة هقطع البطاطس وهقطعها مكعبات كبيرة علشان تتحمل الحرارة. بعد ما أقطع البطاطس هاخدها بقى أديها شطفة سريعة علشان أنزل النشا اللي عليها. والبصل والكوسة والجزر هنقطعهم أيضا مكعبات كبيرة علشان يتحملوا الحرارة زي ما قلت لكم. بالنسبة للخضار ممكن تستخدموا أي نوع خضار أنتوا بتفضلوه، مش شرط خالص الخضار اللي أنا استخدمته في وصفة النهاردة. وممكن كمان تستخدموا نوعين خضار، مش شرط 4 أنواع خضار، تمام. خلاص قطعت كل الخضار مكعبات كبيرة كده زي ما انتوا شايفين، كله في نفس الحجم. جبت صينية وهحط فيها البطاطس، وهنزل بقى بالخضار اللي أنا قطعته، وهقلب الخضار مع بعضه كويس جدا. وهنا بقى التتبيلة هقلبها كويس جدا، وهاخد منها معلقتين كبار وهضيفهم على الخضار، وهقلب الخضار مع التتبيلة كويس جدا علشان الخضار يتطعم وياخد من طعم التتبيلة، تمام. كده خلاص تبلت الخضار، هسيبه بقى على جنب. وهنا بقى الفرخة بعد ما غسلتها كويس جدا وسبتها في مصفى لحد ما صفت ميتها تماما. بعد كده هبدأ أعمل فتحات في الوراك من تحت الجلد علشان التتبيلة توصل لكل قطعة في الفرخة. وهنعمل أيضا فتحات في الصدر، بس أهم حاجة نعمل فتحات تحت الجلد علشان نحافظ على شكل الفرخة، تمام. وعلشان طبعا التتبيلة زي ما قلت لكم توصل لكل قطعة في الفرخة. هبدأ أتبل الفرخة. هوزع التتبيلة على الفرخة ما بين الجلد واللحم كده زي ما انتوا شايفين، وهحاول أدخل التتبيلة في الفتحات اللي أنا عملتها علشان الفرخة تتبل كويس، تمام. بعد ما أتبل الفرخة كويس جدا هسيبها في التتبيلة لمدة ساعتين، وهيكون أحلى وأحلى لو تبلتوها من قبلها بيوم ودخلتوها التلاجة. بس لو هتتبلوها من قبلها بيوم ما تنسوش تشيلوا معلقتين كبار من التتبيلة في طبق نضيف على جنب علشان تتبلوا بيها الخضار، تمام. جينا بقى للحاجة اللي هتخلي طعم الفراخ تحفة، وهي مكعبات الزبدة. الأول بس هنحط الفرخة على الخضار،
وبعد كده هبدأ أوزع مكعبات الزبدة على الفرخة ما بين الجلد واللحم. دي زبدة بيضة بلدي، لكن الأساسي في الوصفة دي الزبدة الصفراء، سواء بقى الزبدة الصفراء بتاعت الشركات أو الزبدة الصفراء البلدي. أهم حاجة تستخدمي في الوصفة دي الزبدة الصفراء، بتكون أفضل بكتير وطعمها أحلى بكتير من الزبدة البيضة. أنا استخدمت الزبدة البيضة النهاردة علشان لما رحت السوبر ماركت ما كانش موجود غير الزبدة البيضة، لكن انتوا هتستخدموا أي نوع زبدة صفراء موجود عندكم، سواء زبدة صفراء من بتاعت الشركات أو زبدة صفراء بلدي، لأن الزبدة الصفراء في الوصفة دي بيكون طعمها أحلى بكتير من الزبدة البيضة. هاخد معايا باقي التتبيلة اللي كانت على الصينية وهوزعها على الوش، ومش هضيف مية خالص، كده كده الخضار هينزل ميته. بعد كده هغطي الصينية بورق فويل وهدخلها الفرن على الشبكة تحت خالص على أول رف في الفرن، يعني تكون قريبة من أرضية الفرن، لمدة ساعتين على أعلى درجة حرارة أو درجة حرارة 200. بعد ما يعدي ساعتين هشيل ورق الفويل وهسيبها لمدة نص ساعة علشان الفراخ تتحمر وتاخد لون من فوق. أهم حاجة نقفل ورق الفويل كويس علشان نحبس البخار جواه. خلاص الفراخ استوت والخضار كمان وريحتهم كانت قلب البيت. الأول بقى هنشيل الفرخة كده، عايز أقول لكم لسه سخنة جدا، والخضار كمان استوى وكان دايب دوب وفي نفس الوقت ما اتهراش، يعني استوى ومحتفظ بشكله. عايز أقول لكم إن الخضار خد من طعم الزبدة والفراخ وكان طعمه وريحته تحفة. شايفين شكل الفرخة ما شاء الله يفتح النفس. هناخد قطعة من ورق الفويل اللي كنا مغطين بيها الصينية وهنغلف بيها رجل الفرخة علشان تدينا شكل حلو على السفرة. والفراخ كمان استوت وكانت دايبة، شايفين العظم بيطلع من الفرخة بمنتهى السهولة. هنبدأ نغرف الأكل ونقدمه. وصفة سهلة وسريعة ما خدتش مننا وقت ولا مجهود، وكله في صينية واحدة، يعني ما استخدمناش مواعين كتير، وهنقدمها كمان في طبق واحد، يعني مش هنستخدم أطباق كتير. وقدمنا معاها رز بالشعرية، يعني كل واحد قدام الطبق بتاعه فيه الرز والخضار والفراخ. وجبة مشبعة صحية لذيذة طعمها وريحتها تحفة. وبكده تكون وصفتنا النهاردة خلصت. يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو علشان يوصل لناس كتير، وما تنسوش تشتركوا في القناة علشان يوصلكم كل فيديو جديد من مطبخي، مطبخ أميرة ومروة. أشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة.